السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. واليوم راح ندير نسي ندير المحاولات تاعي باش ندير كوريكسيون تاع الاكزامان تاع جينيتيك، وان شاء الله كامل تطلعوا في الراتراباج، طلعوا عامكم في الراتراباج. المهم كيستيون الاول واش قال لي اون فام ا ان فخير اي ان اونكل ماتيرنال اتان دو دالتونيزم. كيقول لي دالتونيزم ديريكت نخمم بلي دالتونيزم جاي لي ا اكس، دايما لي ا اكس. بون قال لي فام ان فخير، خوها مريض وخالها خو يماها. شو ديسيني؟ بون عندنا لا فام عندها خوها مريض et un oncle maternel atteint. Il y a un maternel, un autre paternel, l'oncle maternel atteint. الخال وهذا ماهوش عاطل، هذا لا بأس به. هاي لافا هذه هو علاه قال لي ان اونكل ماتيرنال اتان باش نعرف وحدي بلي هذه لا مير الي بورتوز، باسكو كي خوها جا مريض شو حتما تكون يماها تكون بورتوز. بون هو كيما قال لي والو على لو بير، تما نعتبرو بلي سان كي هذه بورتوز تما واش يكون عندها اكس بوتي ان اكس grand 1 و لو بير il est sain تما اكس grand 1 y. انا درك نسيدي كروزمون هذا مع هذا باش نعرف لا مير كيف راح تكون، كيف لي بروبابيليتي تاع لا مير كيف تكون. وهذا على بالنا بلي يكون عندنا اكس بوتي ان y باسكو ات. كي نديرو بروبابيليتي واش يخرج لنا، نديرو هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذاك، وتجيني اكس بوتي ان اكس غون ان، وعندنا اكس بوتي ان يغريك اكس غون ان مع اكس غون ان و اكس غون ان مع يغريك. داكور، نشوفو لي بروبوزيسيون. قال لي لا فام قال لي اتا الي يعني لا فام كيف راح تكون كوندكتريس اوبليغاتوار. نشوفو عندنا اكس بوتي ان غران هاي كوندكتريس، اكس غران ان اكس غران ان هذه راهي توتالمون سا ne porte pas l'allèle de la maladie. تما ما كاش كيف تكون كوندكتريس اوبليغاتوار، تما تقدر تكون سا صح. تما بروبوزيسيون الاولى غلطه. بي اتانت دو لا مالادي تكون هي اتانت دو لا مالادي. هنا كنسيبو بلي لا فام اما تكون بورتوز ولا سان، ما كاش كيفاه تكون مالاد. تما ميم بروبوزيسيون بي غلطه. il est exposé au risque d'avoir des enfants malades. Bon. كي زعما مثلا يكون لا مير تكون لا فام تكون بورتوز، تكون اكس بوتي ان اكس غران. كي ندير لا كروازمون مع ان انديفيدو سان اكس غران ان y، تقدر هذا الاكس بوتي ان يجمع الايكغيك تولينا اكس بوتي ان ايكغيك. تما يقد اكس بوتي ان ايكغيك تما يقدروا لي غارسو يكونوا مرض. تما كاين كيف يكونوا لي زونفون مرض. لي زونفون ما حدد ليش يكون غارسون ولا يكون غارسون ولا لي في، ما حدد ليش. تما كاين يقدر يكون لي زونفون مرض. تما بروبوزيسيون سي جوست. قال لي sans aucun risque pour sa descendance. non قلنا بلي لي غارسون قادر يكونوا مرض. قال لي سما غلطه هادي. Il est exposé au risque d'avoir des filles conductrices.
هذه وي علاه كي زعما هذا اكس بوتي ا جينا مع اكس غران ا واش يولي لي اكس بوتي ا اكس غران تما يقدر يجي لي في كوندكتريس تما proposition E صحيحة تما les propositions justes c'est C et E C نروحو question numéro 2 elle est en absence de mutation de nouveau تما ما كاش mutation de nouveau تما يكون maladie héréditaire يجي عبر الأجيال ما كاش كيف mutation de nouveau قال لي 50% des enfants d'un couple de parents sains sont porteurs hétérozygotes يعني هادو 50% des enfants يكونوا porteurs hétérozygotes بصح من أبوين سليمين des parents sains hétérozygotes du gène responsable d'une maladie autosomique récessive. Leurs parents peuvent être bon les enfants 50% ماشي 100% 50% des enfants يكونوا hétérozygotes ou porteurs تسمى يكونوا phénotypiquement يكونوا sains بصح porteurs قال لي لي بارون اللي يكونوا sains تما اما يكونوا hétérozygotes ولا homozygotes sains يعني ne portent pas la demande قال لي tous les deux parents يعني homozygotes pour ce gène وهذه فو علاه إذا كان tous les parents homozygotes pour ce gène تسمى كيف يكون petit a وهذا في زوج مرض وحنا قلنا لازم يكونوا سان تسمى ما كاش كيف وزيد وكان زعما نديرو كروازمون جينا tous les enfants petit a ماشي 50% ما كاش 50% يكونوا hétérozygotes كامل يكونوا homozygotes تما بدي proposition A fausse là واش كاين اللي B اللي tous les deux hétérozygotes pour ce gène هذه وي تسمى A grand A petit a مع grand A petit a كيفاه هنا هذا مع هذا واش يخرجني grand A مع grand A وهذا مع هذا grand A petit a وبعد هذا مع هذا ثاني grand A petit a وبعد petit a petit a هذا 0.25 وهذا 0.25 وهذا 0.5 تما 50% تما proposition B juste 50% hétérozygotes les enfants يخرجوا hétérozygotes 50% تما proposition B juste اللي c'est l'un hétérozygote pour ce gène et l'autre homozygote sain homozygote sain يعني واحد منهم واش قال لي واحد منهم hétérozygote pour ce gène تما واحد منهم يكون واحد منهم يكون grand A petit a واحد homozygote sain تسمى grand A كي هذا يجي مع هذا يجينا grand A petit a وهذا مع هذا grand A petit a وبعد هذا مع هذا يجينا grand A وهذا مع هذا grand A تما واش تما 50% في totalement sain يعني ne porte pas de la maladie ou 50% hétérozygote تما proposition c'est juste 50% hétérozygote تما proposition c'est juste B et C juste D l'un hétérozygote pour ce gène et l'autre homozygote pour ce gène كي يكون homozygote pour ce gène تما واحد منهم يكونوا مريض وحنا قلنا les parents sains تما fausse des fausses l'un homozygote sain et l'autre homozygote pour ce gène كي قلنا homozygote pour ce gène تما يكون مريض واحد من الابوين مريض وحنا لازم يكونوا les parents sains تما fausse homozygote pour ce gène
تسمى لي جيست هي بي اي سي بي سي بي سي. بون اللي راهو يشوف في الفيديو يسجل لي ريبونس. بون ناخذ كيستيون نيميرو 3. انا راح نكتب السوجي باش نقدر ندير الفيديو. ما بعثتناش سيجي ما داتو لنا. المهم ليسونسي قال لي دون لا ديسوندونس دان كوبل دون لا ماري يعني الزوج راجل est atteint d'une maladie récessive liée à X et la femme non conductrice pour cette maladie يعني totalement sain. Il y a 50% de garçons sont sains. نسيو دايما هكا باش نجي نجاوبوا على كيسيون تاع هادو اوتوزوميك ريسيسيف لي اكس وكاع نبداو نسيو هكا ويكفيكم الوقت ما تخافوش فيهم ليسونسيال. قالنا واش قالنا وراني قالنا ماري اتان و مالادي ريسيسيف لي اكس تما واش يكون اكس بوتي ا يغريك مع واش مع اون فام نون كوندكتريس تما اكس غران ا اكس غران ا. نشوف نديرو اكس بوتي ا اكس غران ا وعندنا اكس بوتي ا اكس غران ا وعندنا اكس غران ا يغريك اكس غران ا يغريك واحد اخر اكس غران ا يغريك. دوكا نروح ديريكت نشوف من هذوما نجاوبوا ديريكت على الاسئله على لي بروبوزيسيون. قال لك 50% دي غارسون ماشي دي زونفون دي غارسون سون سان. شوفوا غير لي غارسون برك هم لي غارسون هذا الزوج كيف راهم هذا الزوج في زوج راهم سان تما 100% دي غارسون سون سان ماشي 50%. تما بروبوزيسيون 1 فوس. قال لي 50% des filles sont hétérozygotes conductrices. En des filles, x petit a, x grand a, x petit a, x grand a. 100% des filles sont hétérozygotes conductrices. Proposition B, fausse unique. Tous les enfants, soit les filles, soit les garçons. Tous les enfants transmettent l'affection. Les garçons, les filles transmettent la maladie, oui, 100%. Mais les garçons sont 100% sains. C'est 50% des enfants transmettent la maladie et 50% ne transmettent pas. C'est tous les enfants transmettent l'infection. C'est fausse. C'est fausse. 50%, mais 100%. Les 50% des garçons transmettent l'infection. Nous avons 100% des garçons sains ne transmettent pas. Seulement des techniques fausses. Seulement eux, aucune de ces réponses exactes, c'est mal juste. Eux. C'est ma question numéro 3, eux. Toutes les réponses sont fausses. Il est 4. Dans un arbre généalogique, on observe que des sujets masculins atteints. Qui sont masculins atteints, c'est une maladie récessive, maladie récessive liée à X ou la maladie récessive liée à Y. يعني المرض récessive liée au sexe. هذا كيما لي ا اكس لي سيجي ماسكولين لو ريسك تاعهم باش يمرضوا يكون اكثر من لي في. وفي الايكغيك يكونوا غير لي سيجي ماسكولين برك. قال لي ديزيني de ce critère généalogique. Bon, qui permet d'exclure une récessivité liée à X.
قال لي تما نحوسوا على لي بروبوزيسيون اللي تخلينا نحيو كاع هذه لي ريسيسيف لي انيكس. تما شغل تقطيعها هكايا. المهم حاجه اللي ما تكونش كاينه في لي ريسيسيف لي انيكس اللي اون اوبسيرف دي سو دو جينيراسيون. هذه كاينه، تقدر تكون كاينه ريسيسيف لي انيكس. بون ما عنديش ندير الوقت باش نقدر نشرحها كامل، مي تقدر اسوا علاه كي نسمع كلمه ريسيسيف سوا لي انيكس سوا اوتوزومال تكون كاينه سو دو جينيراسيون. كيفاش سو دو جينيراسيون؟ باغ اكزومبل يكون ان دو سي بارون est malade, ou un de ses parents est malade, les enfants يكونوا sains, mais أحفادهم يكونوا مرض. هذه صورة دو جينيراسيون اللي تقدر تكون كاين. قال لي ان سوجي atteint a des frères sains. هذه تقدر علاه. par exemple عندنا واش قال لي ان سوجي atteint a des frères sains. sujet يعني راجل. par exemple عندنا une femme conductrice x petit 1 x grand 1. عندنا croisement مع sujet sain x grand 1 y. كي زعما يكون هذا مع هذا واش يعني x petit 1 y، هذا ان سوجي مالاد. ويقدر هذا x grand 1 مع y واش يعني x grand 1 y، هذا ان سوجي سان. هذا راه خو هذا راه مريض وهذا راه لاباس بيه سان. ثم تقدر ان سوجي اتان ا دي فرير سان. ثم بي جوست قلنا ا فوس بي جوست. قالك سي ان بير اي سون فيس سون اتان. ان بير اي سون فيس اتان. هذه تقدر علاه. باغ اكزومبل قلنا ان بير مثلا اكس بوتي ا غران ايغريك دو كروزمون مع هذا ان سوجي اتان خاطش ريسيسيف لي اي. ومثلا مع ان فام مع اون فام بورتوز اكس بوتي ا اكس غران. زعما هذا ايغريك يجي مع هذا اكس بوتي ا ايغريك. هنا لو بير il est malade et le garçon ثانيك مالاد. وليدو ثاني مريض، الاب مريض والولد مريض. تما كاين كيف ان بير اي سون فيس سون اتان. تقدر تما سي جوست بي جوست سي جوست. بلي دي لي بارون دان les parents d'un sujet atteint, sont consanguins. تقدر. حنا واش قلنا كي نسمع ريسيسيف كاين زوج حاجات يجونا صوت دو جينيراسيون اي كونسانغ اي مارياج كونسانغ. هذه كي تسمع كلمه ريسيسيف تفكر هذا الزوج، سوا لي اليكس سواء اوتوزومال ريسيسيف سواء مرض اوتوزومال ريسيسيف. تما دي ثانيك دقيقه هي ماشي بي والسي والدي جيست. يعني نقصد باللي تقدروا يجوا في لي اليكس. تما هو اللي ما ندوهمش. انا غلط قلت تقول جيست مامون. هذا قصدي باللي هذا والبي والسي والدي يجوا في اللي اكس. تسمى ماشي هذوك اللي نحوسوا على اللي ما يجوش اصلا كاع في اللي اكس راسي لي اكس. تما هذو في رابعه. حنا واش قلنا كاين سون دو جينيراسيون، كاين ان سوجي اتان ا دي فرير سان. تقدر. قلنا بلي ان بير اي سون فيس سون اتان. تقدر. وقلنا لي بارون دان سوجي اتان سون كونسيكون. تقدر. تما هي صحيحه اون كان دي كريتير بريسيدون. تما هذو اللي طاهم لنا في ربعه كامل يقدروا يجوا في الريسيسيف ديال اليكس. تما ما كاش هنايا اللي بيرمي ديكسكلير ان ريسيسيفيتي
لي ان اكس. صح كيستيون 5 بالي طولت مي لا غالب جينيتيك هكا لازم شغل الواحد لازم تفهمها مليح باش تقدر. بون وين كنا كيستيون نيميرو 5 une anomalie récessive liée au chromosome sexuel X. Il y a une anomalie récessive liée au chromosome sexuel X. Est transmise des parents phénotypiquement sains à tous les garçons. Et parents phénotypiquement sains sains à tous les garçons. هنايا فوق علاش قال لي دي بارون فينوتيبيكمون سان وحنا واش عندنا هنا انومالي ريسيسيف لي اكس تما كيف يزوج سان كيفاش يكون لازم لو بير يكون توتالمون سان اكس غران ان اش تي ان اكس مع واش مع مرا تكون بورتوز مثلا اكس بيتي ان اكس غران ان هكا باش يقدر ترانسميز لا مالادي لازم تكون هذه بورتوز وهذا توتالمون سان خاص قلنا دي بارون فينوتيبيكمون سان. هنا كي ندير كروازمون شي صار اكس غران ان اكس بيتي ان وعندنا اكس غران ان اكس غران ان عندنا اكس بيتي ان ايكغيك اكس غران ان ايكغيك هكا. واش قال لي transmise à tous les garçons وراهم لي garçons عاملك لي garçons عندنا 50% des garçons راهم عندهم نورمال يعني transmise à 50% des garçons خاطش على هذا راه لاباس بيه تسمى 50% des garçons تسمى ماشي tous les garçons تسمى à fausse. B d'une mère phénotypiquement saine à tous ses fils يعني في كورة قالي ان مار فينوتيبيكمون سان تما كيما هكايا كيف هتكون هذا يروح مع الايكغيك وهذا يروح مع الايكغيك يعني كيف كيما هذه نفسها وشنو عندنا 50% دي فيس ماشي 100%. وفينوم تيبيكمون سان تسمى اوبليغاتوارمون تكون كوندكتريس باش ترانسميز ماش كيف تكون سان باش ترانسميز تسمى بي ثاني فونس اللي سي d'une père phénotypiquement atteint à ses fils père qui perd مثلا x petit 1 y مع x petit 1 x grand 1 مثلا لو بير واش يعطي للطفل يعطي له الاي وهو عنده الاكس اللي مريض تما نو ترانسميس با ا دي فيس. حنا واش قلنا لو بير فينوتيبيكمون اتان ا سي فيس تما هذه غلطه هو يترانسميس لي في ماشي لي فيس صح. دي تما غلطه تما ا بي سي غلطين لي دي دون مار اتانت ا تو سي غارسون ما اتانت هذه وي علاه مثلا ان سي جي سا مع اون فام اتان الراجل يمد ايكغيك والمراه يمد احدى من هذو الاكسات اكس ا اكس بيتي ا اكس بيتي ا تما الذكورة يكونوا مرات يكونوا توتالمون اكس بيتي ا ايكغيك تما دي جيست تما دي برك 6 رجعتوا لي ريبونس بين غلط 6 اللي dans le cas d'une anomalie héréditaire si un couple a donné une fille saine l'anomalie est هنايا هذا الكيستيون عياني شو ما مد لي والو وقال لي مر ميراثي يقدر يمد طفله لا باس بها تما هذو كامل ا بي سي دي كامل صح علاه عندنا ريسيسيف اوتوزومال يقدر يكون هذاك المرض يكون ريسيسيف اوتوزومال هذه وي علاه
مثلا اكس لا ماشي اكس مثلا في زوج يكونوا ايتيروزيغوت، يقدر هذا الأ يجي مع هذا الأ، تما تكون لا في سان ريسيسيفلي او سكس. كيف عندنا لو بير إلي سان et la maman elle est porteuse par exemple. تقدر هذا الاكس ا يجي مع هذا الاكس غران ا، تكون اكس بوتي ا اكس غران ا، تكون لو في تكون لا في سان مي فينوتيبيكمون سان برك فينوتيبيكمون سان مي بورتوز، وهذه تقدر دومينونت اوتوزومال تقدر وي. باغ اكزومبل عندنا غران ا بوتي ا، غران ا هو لا دو نورمالي مع بوتي ا تقدر هذا بوتي ا يجي مع هذا بوتي ا، هذه لا فام تكون سان يقدر هذا بوتي ا يجي مع هذا ولا هذا مع هذا، تما يقدر في سان. هذا اذا كان راجل مريض مع امراه لاباس بها. قال لي سي دومي قال لي دي دومينونت لي اون سكس. كيف عندنا اكس غران ا هنا نقصد بلي ولا دو لا مالادي باسكو الي دومينونت مع واش مع اكس بوتي ا يقدر هكس هذايا هاكا بون غلط هنا ماما ماشي هاكا. Par exemple, quand la maman elle est atteinte x grand A, x petit a, le garçon il est ça, x petit a, y. وهنا x grand A هي اللي نقصدو ب لا دو لا مالادي باسكو دومينونت. يقدر هذا الاكس بتي ا يجي مع هذا الاكس بتي ا تكون لا في سان تماما دومينونت لي او سكس. اشوى انا على هاني شو نفترض يكونوا ايتيروزيغوت، يكونوا واحد سان يكون راجل ايتيروزيغوت مع مرأة سان توتالمون سان، على خاش ما حدد لي والو، تما نقدر نفترض كيما حبيت. تما ا جوست و بي جوست سي جوست و دي جوست ا بي سي دي. انا هكا كروشيت ونعرف لا طوها لي صحيحه ولا لا، هذه اللي مانيش متاكد منها خاش ما عطاني والو. صح. كيستيون نيميرو 7 قال لي ان اوم اتان دون دالتونيزم. غتسمع دالتونيزم بلي راك في اللي راك في ريسيسيف لي ا اكس. قال لي اي كونسيديري كوم هوموزيغوت. انا واش قال لي ان اوم ولوم كيفاه يكون اكس ايغراك، وقال لي اتان دون دالتونيزم اكس بوتي ا. وهذا واش نعرفوا عليه يكون عنده اكس ايغراك يكون ايميزيغوت ماشي اومو ماشي ايتيروزيغوت. تما يكونسيديرهم اوموزيغوت لا اذا كان اكس يكون اوموزيغوت، اكس بي دي يكون اوموزيغوت، مي هو اكس ايغراك تما اوموزيغوت لا. قال لي يكونسيديرهم ايميزيغوت هذه وي بي. قال لي يكونسيديرهم ايتيروزيغوت هذه نو. transmet l'allèle à certains de ses fils. هي ماشي certains de ses fils، tous les fils لا ne transmettre pas باسكو علاه باسكو الراجل واش يمد إيكغاك وهو المرض راه في إكس، تما ما ترانسميت با على فيس، تما ديك غلطة. جوست علاه ترانسمي لاليل ا تو سي فيس، علاه غاشو الطفلة واش يمد لها اكس بوتي ا هذا وهذا. وهنا اللي كاين لا دو نورمالي تسمى ترانسمي لاليل دو سارتان ا توت سي فيس، غاش يمد لها هذا الاكس، يمد لهم كامل هذا الاكس. تما لي جوست شنو هي بي اي او. صح. الويت هذا ساهل ماشي بون ماشي هو ساهل. قال لي سي لوفول فيكوندونت. لوفول كي نسمع كلمه لوفيل ولا سبرماتوزويد
يكون ابلويد ماشي يعني عندها 23 كروموزوم. اللي سي لوفيل فيكوندونت. لوفيل ماشي هو زيغوت. لوفيل يعني اللي تكون ابلويد بصح الزيغوت تكون ديبلويد. قالك سي لوفيل فيكوندونت يعني قابله للتلقيح comporte un chromosome X et pas de chromosome 21. واش معناتها؟ لوفيل نورمال واش يكون عندها 22 كروموزوم بلس اكس ولا 22 كروموزوم بلس Y يكون عندها 21 يكون عندها كروموزوم 21. بصح هذه لوفيل واش عندها اكس وما عندهاش 21. تسمى واش عندها؟ تسمى عندها 21 كروموزوم بلس اكس تسمى خاصها كروموزوم. وهذه وكان لوفيل هذه كان زعما تفيكوندا سبرماتوزويد نورمال يعني 22 كروموزوم بلس باغ اكزومبل Y. l'enfant obtenu qui verra يكون عنده مونوزومي 21 خاطش في اللوفيل ما كاش كروموزوم 21 يكون وفي الزيغوت تكون كاينه غير كروموزوم 21 تاع سبرماتوزويد برك. اما لا واش تمدنا مونوزومي 21. والمونوزومي 21 واش قلنا عليها بلي تمد فوسكوش. علاه حنا قلنا بلي لي مونوزومي نيكزيست با ريالمون نيكزيست با صوف في لو بير 23 اللي كاين مونوزومي يكون X0 اللي هو سيندروم دو تورنر برك. مي في لي كروموزوم اوتوزومال ما كاش مونوزومي. تما هذا ما كامل اللي راح يمدوه لنا فوس. اللي ان غارسون بريزونطون لو سيندروم دو كلينفالتر دي غالطا يكون عنده XX ولا هو ما عندوش هو كان زعما لوفيل تمد اكس وسبرماتوزويد مثلا يمد اكس واحد اخر يمد اكس ولا اكس تما هادو كامل فوس. une fille présentant le syndrome de Turner غلط صحيحه هي toutes les réponses fausses ما كاع كاينه هنايا une fausse couche تما هي جيست toutes les réponses sont fausses. صح دي مرة ثاني كثير قال soit une espèce a 2 n est égal à 16 chromosomes. واش معناتها عنده الكاريوتيب تاعو يكون عنده 2 n est égal à 16 تسمى n est égal à واش égal à 16 sur 2 est égal à 8 n est égal à 8 و 2 n est égal à 16